السلام عليكم، مرحبا بكم خاوتنا لندن الحجامه انكابينغ. ما شاء الله ما شاء الله. خونا الوناس كوم دابيتود، ربي يعطيه ما يتمنى باذن الله. راهو تبرع بالهدومه تاع كوفيد 19 كوفيد 19 هذايا لي تيست. ما شاء الله جاب لي بواطه تبرع، ما على باليش حشراها بصح كيما قال لي خويا شاكر حاج جميع واحد اللي يحس روحو فاب ولا يحس روحو مريض ولا يحس روحو سي با سا وما نجيبش يدير التيست في السبيطار، مرحبا بكم. عيطوا لي باذن الله ندير لكم. شوفوا واش جاب لنا لو تيست اللي ينداه. هذا التيست هذايا تاع كوفيد حنا في الانجليز راهم يديروهم 60 70 80 حتى 90,000 باش يعطيو لك الريزولتا، بصح حنا الحمد لله نديروه سور بلاس نعرفوا الريزولتا ان شاء الله. هام ليك يا دي كما نقول لك يا دي ميثود افير، وهذيك لا ميثود هذاك الحمد لله بالتجربه تاعنا نعرفوا كيفاش نديروهم وكل. خويا الوناس شكرا، يعطيك الصحه وصدقه جاريه باذن الله. خاطر علاش كاين بزاف الناس اللي عندهم السيمبتوم وراهم مرض بصح ما يبينوش، وكي درنا لهم التيست هاد اليومين هادوما اللي راحوا صبنا عندهم كوفيد، تسمى الكور تاعو صحيح والفيروس هو يتمشى له بصح ينجم يعدي الناس واحد اخرين. نعم. اعطي لهم كلمه، كالي لو كونساي؟ لو كونساي هذا الفيروس كاين منه. حنا سورتو سمحوا لي على كل حال ما نلموش الناس كاع يتيك نقولوا 90% حنا خاصه الجزائريين نيغنوريو الحاله. الا كان المشكل هنايا ما كاين والو ما كاين، لا كاين. هو هذا الشيء هذا راه كاين وماشي غير انا نهضر، العالم كاع راهم على بال. هدايا دوك الانسان اللي راه يحس روحو عنده، الا عنده هذا الكوفيد يقعد في دارو يتحسن، يقعد 2 سمانات يتحسن، ما يخرجش لبرا يمدوا للناس. دير الماسك، اخرج الا في الحاجه، الا عندك حاجه امبورطونس خرج في الحاجه. الا شفت روحك فاب تما تتصل بالانشاس، تتصل بالسبيطار. والتاس هذا يعني موش ديروا خطره في نقولوا زعما خطره في خطره في 2 سمانات. دير التيست، معليش شهر بعد شهرين دير التيست. كاين الناس ماشي مرض وعندهم داخل دماغه وراه مريض، وكاين اللي راه مريض وحاط روحو ماشي مريض. مي واش الانسان لازم يحضر على نفسه. كيفاش باش نديروا هذا التيست؟ هذا التيست يندار يعني هو كيما نقولوا خفيف، ماهيش حاجه يعني كبيره كيما راهم يديروا كاع في السبيطارات، وتعطيك التيست تاعك يعطيوه تمدوا لك في بعد 5 دقائق تعطيك التيست الا عندك ولا ما عندكش، والشفاء ان شاء الله بيد الله سبحانه وتعالى. خاوتنا لا اله الا الله محمد رسول الله. واش قالوا الناس؟ يفو فيغ اتونسيون على خاطرش ولا الكور تاعنا راهو يحس روحو فابل، على خاطرش ليا بروبليم لازم تروحو تاتاكيو هذاك البروبليم. هذا ما كان التيست فيري سهل بالبزاف. هاوليك عندنا كيما نقولوا عندنا دي سامبلز، هاهم كيفاش يجوا هادوما سي دي تيج. وين يروحوا هنايا في الفم، داخل الفم لداخل، وين تشيك هنا من الداخل تربيوها 5 خطرات، كوتي واحد اخر 5 خطرات 6 خطرات، ومن بعدك افيك لو ميم تيج زيدو ندخلوه في نيفكون غوش اي دغوا 2 3 فوا ونجوزوه في المعيار. هذاك المعيار باذن الله يفا اتر بلو فاسيل. وتوجو خاوتنا ديزانفيكتون، ردوا بالكم يفو فيغ اتونسيون ديزانفيكتون. بالكم خويا الوناس بسم الله. هذا هو لو سكري. هاد القرعه الصغيره واش فيها؟ هاد لو سكري سي دي كيميكالز اللي يبينوا لنا كاع يتيك واش كاين فوقات لي تيج داخل، واش كاين من الدي ان اي ولا واش كاين كامل البكتيريات ولا الفيروسز ولا او يخرج الداخل. هنايا واش نديرو 5 دروبس، 5 قطرات، 5 6 هذاك 6 قطرات او يبان ليكويد هنا. دوكا واش نديرو بهذا لو تاس هذا؟ نحكمو هنايا او كاين كلش تاع الوناس او كلش هنا، ندخلوه هنا ونبدا نحركو باش نفابري كلش واش كاين في التيج يروح داخل ليكويد. ها دوك الليكويد او شرب كلش الليكويد. غوش دروات نحركو، ومن بعد هذاك نشفوه نعصروه مليح. كي نعصرو مليح نغلقوه، والانسان ما يحشمش. بالك تحشمو تقولوا بالك نديرو، بالك عندي، بالك ماش عندي، بالك ما لازمش كاع تكسروا راسكم. هاي تيست هاوليك التيست الحمد لله راه هو تاني بليغون، راه كلش ديزانفيكتي. هذا هو المعيار.
المعيار هاوليك نرمو هنايا الدروبس نرموهم هنايا ويبين لنا ان تخي هنايا واش كاين دو لتر كاين لو سي وكاين لو تي لو سي هذايا حب يقول كلير حب يقول ما عندك والو ولو تي هو اللي كورونا 19 حب يقول فو فيغ اتونسيون حنا كي نرموه يفا شونجي دو كولور كلشي يتبدل دو غوتر ها وحده زوج دو غوت هنايا افيك لا تكنولوجي افيك لا سيونس راه بدا يطلع هاوليك دوك نشوفوا هنايا كيفاش راه يطلع راهو يطلع سي اون كولور اللي تطلع سي اون كولور اللي تطلع راهي تتبدل اوتوماتيكمون راهي تتبدل دوك نوريكم بلاقه كيفاش تطلع وهاد لي تاس هادوما ولا راكم بعاد علينا احنا في الاولكان رود وما نجمش نجي ولا خلاصولي ولا كان بزاف الناس داروها وخلاصونا روحوا ديروا لو تيست لازم ديروا لو تيست اوطون لو بودي تاعكم لو كور تاعكم ما تحسوش مليح دير الديبي اتاكيوه ديروا تيست تعرفوا روحكم راكم مرض اقعدوا في الدار نعم ديروا بروحكم في الدار افيك دو روبو الماكله روبو الماكله الكور تاعكم يعاود ياكسيليري كيما نقول لك الفيتامينات يعاود ينكريسيو لو تي سيلز يعاود ينكريسي لي غلوبول بلون لي غلوبول روج يعاودوا ينكريسيو البلازما البليتلات يعاودوا ينكريسيو وتولي مليح خير ما تقعد مريض ومن بعد تيك بروبليم ريسبيراتوار بروبليم كيما نقول لك تاع لي برونشات ولا لي برونشلات بروبليم كور بروبليم سيركيلاسيون دو سون راسكم اللي يوجع عينيكم يوجعوا ودنيكم يوجعوا وطيحوا فريش ردوا بالكم ها الحمد لله لا كولور الا شونجي وهنا يخرج ان تخي هاوليك لو تخي هنا بالك نتوما ما تشوفوش لو تخي هاوليك لو تخي هنايا سي ان تخي اللي يروح كلير 3 مينوت يعطيكم ريزولتا هاوليك الحمد لله خويا الناس الي كلير ما عنده والو ما شاء الله خاوتي انا عندي لو تيست هامليك لو تيست كاين ماشي زعما نقولوا واحد اللي يحس روحو مليح 100% ولا باغ اكزومبل يحس روحو يحب يديرها هكذا برك عطيتو في راسو يحب يديرها لا اللي مريض ولا اللي يحس روحو مريض ولا يحس روحو اللي باغ اكزومبل حكموا راسو ولا حكموا باغ اكزومبل بزاف حاشاكم يرد فوادو ولا ما يقعدش مليح ولا روحوا ندير لكم التاس بصح هذاك اللي راهو مليح ماشي يعيط لي يقول حبيت ندير التاس باش غير يعرف ولا عنده ولا ما عندوش نو كاين الناس اللي راهم محتاجين وحنا هاد البواطه هذه ان شاء الله نيوتيليزيوها الناس اللي راح مرضى الناس المرضى باش لو ديبي تاعهم باش باذن الله يقعدوا في الدار ويبان خويا الناس كلمه اخيره نعطيكم كلمه الاخيره ان شاء الله ونصيحه في سبيل الله خاصه في الشهر هذايا هذا جونفي والدخله تاع فيفري راكم تمشيو هنا في لندن وراكم تشوفوا كاين الايس الجليد هذاك الجليد هذاك هو المرض الجليد الناس اللي راهي تقعد بزاف برا 3 سوايع 4 سوايع بلا ما راه يدير والو هذاك الجليد هو اللي كونطومي البودي تاع الانسان ايفيتيو الجليد ايفيتيو هاد البروده البس كل مليح وقعد في المنزل اخرج غير حاجه اللي لا راح تقدر عليها دير تقضي تشري ما تجتمعوش اذا تجتمع انت حبيت عندك كلمه مع صاحبك وكذا اجعل الماسك وابعد شويه على روحك اقعد وخذ النصايح اللي راهم يهضروا عليهم في التلفاز باسكو حنا ما ناخذوش ما نحبوش نيغنوريو على بالي الناس مقلقه في الدار في معليش كي تخرج تنفس شويه حنا ما نقولوش واش ايفيتي الايس ما شاء الله هذا الايس هذا هو العدو تاع الانسان ما شاء الله وان شاء الله ربي يشفي كاع مرضانا ويرحم موتانا وان شاء الله ربي كاع يشفي امة محمد والبشريه في العالم ان شاء الله وان شاء الله ربي يسترنا في دنيانا وفي اخرتنا ان شاء الله وربي يحفظكم ويحفظنا امين خاوتنا ها واش قلت لكم شوفوا ولا تنجموا تشوفوا هاو لك لو تري كيفاش يخرج لكم يخرج ان تخي في الكلير في السي حب يقول ما كاين والو هذا التيست تاعي انا درتو ليا الحمد لله ما شاء الله ما كاين والو وعلى بالي بليزيور جون كيما نتوما ماشي مرضى وباذن الله ما راكوش مرضى هذا تاع الناس هاو لك كيف في السي كلير ما كان والو ما شاء الله ان شاء الله ربي يشفي امه محمد امين ان شاء الله ربي يبعد علينا هذا كما نقول هذا الوباء هذايا وان شاء الله ربي ان شاء الله جميع اللي دخل السبيطار وراهم اوسبيتاليزي ان شاء الله ربي يعاود يشفيه لو بلو تو بوسيبل ويعاود يخرج وان شاء الله يعاود حنا عندنا واحد 5 ولا 6 كا تاعنا من اولكان رود ولا من ليزاريا تاع لو سود راهم في السبيطارات
ان شاء الله ربي يشفيهم ان شاء الله. آمين. ما عندناش كما نقول لك ما عندناش لو مومون باش نروحوا نشوفوهم، خاصنا اون با لو دروا، اون با دروا نروحوا نشوفوا صحاب الكوفيد. احنا رانا غير بالدعاء والدعاء والدعاء، وان شاء الله ربي يشفي كل مؤمن ان شاء الله. اليد في اليد، ردوا بالكم، اليد في اليد. خوتنا لندن الحجامه، شوفوكم، سلام. كلمه السلام عليكم. السلام عليكم. ان سلام. شاء الله.